إنسانة مسالمة، إنسانة ما بحب المشاكل. بس الشيء اللي صار معاي يعني أنا إنسانة قاعدة يعني أتحارب، يعني قاعدين يحاربوني يعني، وأنا ما أبي أوصل لهاي المواصيل. يعني مسألتي أنا مسألة حقوق ومواقف إنسانية، يعني ما المفروض يصير فيها مشاكل. يعني وين المشكلة لما الشخص يكون لا يحق؟ يعني ممكن ما تصدق انت انا ليش انه انا كلهم بيحاربوني. هذا بالنهاية هذا شيء انت حر، تبي تصدق تبي ما تصدق انت كيفك. بس انا بحكي الموضوع بشكل عام. انا انسانة قاعدة اتحارب، انسانة طالب في حقوقها. هي مسألة حقوق ومواقف إنسانية، مو المفروض يصير فيها مشاكل. وهذه كل القصة. فما المفروض يعني يصير هذا كله لأنه أنا قاعدة أطالب في حقي. ما المفروض. ليش هاي الحرب اللي أنا شانينها علي؟ ليش؟ لأنه أنا قاعدة أطالب في حقوقي. وين المشكلة؟ أنا أبي أعرف وين المشكلة. يعني شنو بيصير إذا الأم تطالب في حقها، تطالب في عيالها؟ شنو المشكلة؟ هذه هي المفروض. الأولاد يتربون على الأخلاق، يتربون على بر الوالدين، يتربون على الأسس، يتربون على المبادئ. مش غلط إنه يعني هذه هي المفروض الأولاد يتربوا عليها من قبل الأهل، ما أربيهم على العقوق. أنا ما أبي يعني حلا إنها مثلا تكون تبر فيني. أنا ماني سائلة، لا بدي إياها تبر فيني، ولا بدي إياها تكلمني، ولا بدي إياها ولا شيء. بس وهي قاعدة تساعدهم على إنه هم يضغطوا أمها، على إنه هم يوقفوا بوجه أمها، على إنه أمها إنه يسببوا لها مشاكل. شنو بدكم يعني؟ أنا ترى لا تفكرون إنه أنا ما قاعدة إنه أعالج هذا الموضوع. أنا قاعدة أحاول أعالج هذا الموضوع، وكنت من الأول ومن البداية إنه أنا بأي طريقة كانت، بطريقة سلمية، إنه أنا هذا الموضوع ينحل، لأنه الأولاد هم الضحية. المفروض الأولاد يعني ما يدخلوا في هاي المعمعة، في هاي الحروب. بس في ناس عم تستغل هذا الشيء. وأنا مثل ما أنا تكلمت عن نقاط الضعف. الإنسان بيجي أنت بتكون يعني في موقف لا تحسد عليه، بيقعد يدرسك من فوق لتحت، يدرس وين نقطة ضعفك، يقعد يصوب عليها. يعني أنتوا تفكرون إنه أنا يعني أنا مبسوطة إنه أولادي يدخلوا في هالمشاحنات هاي؟ لا، ماني مبسوطة. لا تفكرون إنه أنا مبسوطة يعني. لا، أنا ماني مبسوطة. أنا ما بخاف من حدا غير من الله اللي خلقني. لمعلوماتكم، شوفوا،
انتم متعودين يمكن على طريقة السرد، او مثلا ان الواحد يتكلم بطريقة انه يتهجم او شيء. انا ما بقولكم صح. انا بالنسبة لموضوع الفويس اللي تسرب، انا ما حبيت اتكلم فيه، لانه هذا الفويس بيني وبين بنتي. انا بيني وبين بنتي هذا الفويس وتسرب، والله يسامحها يعني. والواحد في لحظة انفعال وزلة لسان يعني، والمسألة ما فيها إنسانية، ما فيها إنسانية. الواحد عمال يصيدونه على أي شيء، بس أنا لا سبيت ولا شيء. بالعكس، أنا إنسانة عندها ردة فعل، يعني شيء طبيعي إنه الواحد يتكلم. يعني أنتي بتسمعي حكم صادر في حقك، وتيجي أنتي شنو بدها تكون ردة فعلك مثلا؟ شلون بدها تكون ردة الفعل؟ يعني مثلا تضحكي تنبسطي، أكيد أنا بهاي ردة فعلي هاي ولا شيء، وهاي ولا شيء، هاي ردة الفعل. يعني الإنسان بيتضايق، بينفعل، بيكون منه في وعيه كمان. يعني أنا ما بصراحة ما كنت، أنا كنت في حالة هستيرية لما أنا يعني صار هذا الموقف. بس أنا بقول ليش تسرب الفويس؟ ليش؟ يعني شنو مثلا استفادوا من هذا الموضوع؟ بس ما بقول إلا الله يسامحها للي سربت الفويس. وبالعكس أنا ماني فخورة، أنا ماني فخورة بهذا الشيء، وهذا ما يعكس أخلاقي، هذا ما يعكس أخلاقي بالمرة. وانتوا تعرفوني من أول ما أنا طلعت على السوشيال ميديا مع بنتي، أنا ماني وحدة شرانية، وماني وحدة شريرة، وماني وحدة إنسانة يعني تستغل المواقف هذه. من المفروض على الأهل، على أهلها أوكي، أن يظلون، يعني المفروض أنه هم يربونهم على الأخلاق. إذا هم فعلا يقولون أنه أنا ما بعرف، يعني أنا ما دخلني شنو هم بيحكوا، أنا بالنهاية بيهمني أنا بعرف حالي والناس بتعرفني. المفروض على الأهل إن يربون أولادهم على الأخلاق، على المبادئ، على الأساس بس. يعني أنا ما بسمح حتى يعني لأي واحد من أولادي إنه يغلط، سواء على أبوه ولا على جدته ولا على أي إنسان إن كان، لأنه هذه نحن تربايتنا. صدقوني يمكن أنتم ما تعرفوني، ما تعرفون كيف أني طريقتي في الحياة. أنا ما بشبه، يعني ما طبعت تطبعاتهم، بس أنا يعني هذه تربيتي، ما أقدر أتغير. يعني أنا لما أقعد أفكر في الأولاد شلون راح يواجهون المجتمع، شلون راح يواجهون المجتمع، شلون يعني الإنسان تبتدي تربيته من بيته، من البيت. هني تعرفين الشخص إذا متربي ولا لا. الإنسان تبتدئ تربيته من البيت. شلون يعني أنا بقعد أفكر أقول شلون بدهم هذول يعني يتعاملون مع المجتمع، مع الناس اللي برا، كيف طريقتهم، كيف تربيتهم. صدقوني أنا ما أبي مشاكل، بس أنا قاعدة هدول الناس يحاربوني. ما يعني في عيالي حاربوني، في سمعتي حاربوني، في
محاكم وقضايا وكل يوم شكاوي وكل يوم. أنا إنسانة يعني بلا هاي الحروب الباردة واللي مبطنة واللي من تحت لتحت ولا كل شوي طالعي لي. يعني أنا مثلا الشكوى آخر شيء إنه أنا بستخدم حسابات ونسبوها لي وأنا بتكلم فيها. أنا ما بتكلم فيها، أنا بدي أتكلم بطلع لايف، بطلع في السناب، حساباتي موثقة، هاي اللي أنا بتكلم فيها. أنا ما بتكلم في حسابات مو حساباتي. يعني شوفوا بالنسبة كمان إلى موضوع ثاني، أنتوا يعني لازلتوا تسألوا عن محمد لأنه محمد أنتوا بتقولوا لي ليش ما بتصوري معاه، ليش ما بتحطي له صورة. أنا قليل جدا لا أتصور مع حمودة. يعني اعتبروا أنا من 2014 أنا ما عندي إلا كم صورة معاه في دبي. هاي الصور اللي تصورتوا فيها، اللي تصورت معاه، لأنه ما يقبل ما يحب يتصور. فأنتوا افهموا نقطة واحدة في الموضوع، أنا مرة قاعدة أتحارب يا عالم، افهموها هذه. أنا الشيء اللي أبي أوصله رسالة، أو قبل الرسالة، في موضوع أنا أحب أوضحه. يعني موضوع اللي هو القضية اللي حلا رفعتها علي. يعني هذه قضية فيها أحكام علي، أحكام جائرة، واللي يعني مو فاهمين الموضوع وما وضح الموضوع بالنسبة ليهم. مع أنه أنا يعني مني مذنبة، وما أنكرت أنه أنا أخذت فلوس، بس أنا اتصرفت فيها لأنه أنا انحطيت في موقف ما عندي. أنا مرة ما عندي وظيفة، مرة ما عندي، يعني ما عندي حتى حقوقي الشرعية اللي هي النفقة، اللي هذا الناس وايد ناس ما تعرفوا. أنا النفقة الشرعية أكثر من 1.5 سنة تقريبا ما أحصل نفقة شرعية. أنا من وين بدي أصرف على الولد، ومن وين بدي أصرف أجار، ومن وين بدي أصرف. عندي التزاماتي. الولد عنده مصاريفه، عنده مدرسة، عنده كتب، عنده مصاريفه الشخصية. يعني أنا حدث العاقل بما يعقل. طيب أنا من وين بدي أجيب أنا أصرف على عبود، وأصرف على حالي، ولا أصرف على، وأنا كنت كمان أصرف عليهم. يعني أنا ما جيت حطيت الفلوس وأنكرت أنه أنا ما خذيتها. أنا ماني ناكرة أنه أنا ما خذيتها، بس أنا ما اضطريت. يعني أنا بما أنه أنا ما بتوصلني نفقتي الشرعية اللي هي اللي الشرع والقانون وحللها، أنا ما قاعدة أخذ حقي. عطوني أنا حقي، عطوني أنا حقوقي الشرعية اللي هي النفقة، وأنا بعطي الفلوس لحالها برجعها. يعني فأنا ما عندي مشكلة، بس لا نفقة ولا بدكم إياني أصرف وعن بنتي. والمشكلة إنه أنا أمها، يعني أنا مو وحدة غريبة، أني أمها، أني اللي تعبت، وأني اللي حملت، وأني اللي ربيت، وأني اللي تعبت. الحين لما كبروا الأولاد تذكرتوهم يعني وصاروا هلأ غاليين عليكم. أنا بالعكس، أنا ما عندي مشكلة إنه هم يتربوا معاكم وما راح أحرمكم منهم، بس ليش هالطريقة هاي اللي
يعني هاي طريقة مو عدلة، يعني مو عدلة في الحياة ان انتم تحرموني كمان من اولادي، لا وتحرضوهم علي وتخلونهم يرفعون دعاوي علي. ليش؟ شنو انا بنت البطة السوداء يعني؟ يعني قولوا لي شنو الذنب اللي انا ارتكبته؟ يعني انا يعني انا مثلا هلا من احدى الكومنتات يقولوا لي اتزوجي. شلون اتزوج انا واخلي ابني؟ هاي وحده. ثاني شيء انا حتى لو اعطيتهم ولا وات ايفر سووا، ليش هم راح يخلوني في حالي؟ انا لا خلوني، ما عم يخلوني في حالي. الكلام شيء والواقع شيء للأسف. يعني احنا طول حياتنا كنا نشتغل ونساعد أهالينا ونصرف عليهم ونساعدهم، مع أنه أهالينا كانوا يشتغلوا كمان. يعني كانوا يشتغلوا، وما شاء الله عليها أمي للحين يعني كبيرة وما تقعد، الله يطول بعمرها. طبعا أنا أبوي متوفي، والكل يسألني وين أهلك؟ أنا ما عندي أهل، أنا عندي أنتو اللي تحبوني واللي تساندوني، وعندي طبعا بعد رب العالمين، أكيد رب العالمين، لأن يعني لا حول ولا قوة إلا بالله. بس واحد يقول محمد ابني طبعا